السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا بخير. بعد ما هضرنا في فيديو سابق على لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيوكليوفيل، اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لا رياكسيون ديليميناسيون. هاد لا رياكسيون ديليميناسيون قلنا قبل انه يعني اسم على مسمى إليميناسيون، كتعني الحذف. ومعنى الحذف يعني كيتحيدوا لينا لي زاتوم وكتشكل لينا لا دوبل ليزون. دونك نشوفوا شنو قالوا هنايا. قالوا لينا لي زالوجينو الكان، يعني شنو المفهوم من هذه الكلمه؟ يعني الكان فيه لالوجين، ou les alcools peuvent subir une réaction d'élimination en conduisant à un alcène. قال لك النتيجة ديال هاد لا رياكسيون كيعطينا السين. وشنا هو الالسين؟ هو واحد لو برودوي كتكون فيه دوبلو ليزون. C'est une bêta-élimination car c'est le proton du carbone situé en bêta de l'halogène ou de l'hydroxyde qui est arraché par la base. ماشي مهم هاد بيتا إليميناسيون أو ألفا. دونك المهم هو خاصك تعرف لي كاركتيرستيك ديال هاد لا رياكسيون هذا، وتعرف كيفاش كيطرا. ويعني اون فوا تعطاك شي كاركتيرستيك ديالو غادي تعرفو. دونك هادشي هو اللي مطلوب منك. دونك نشوفوا هاد الشيما رياكسيونيل باش نفهمو مزيان. دونك كما كتلاحظوا معايا، دونك كيكون عندنا هاد لالوجينو الكان هذا ها هو. دونك اشنو كيطرا؟ دونك كتجي واحد لاباز دائما في هاد لا رياكسيون ديليميناسيون، كتدخل لينا واحد لاباز. دونك اشنو كدير لاباز؟ الا لاحظتوا هنايا باز كتاخد لينا اش، يعني كتاخد الهيدروجين، والالوجين كيخرج، وداكشي اللي كينتج عليه واحد دوبلو ليزون. ها هي كما كتشوفوها في هاد لو كومبوزي هذا. دونك دائما كتجي واحد لاباز كتاخد لينا اش، كيخرج الالوجين، كتشكل دوبلو ليزون. هذا هو الميكانيزم ديال ليليميناسيون. بالنسبه لاكس كيقدر يكون اش، يقدر يكون لا، يقدر يكون الفليور، الكلور، يقدر يكون البروم، يعني لي زالوجين، وتقدر تكون حتى او اش. دوزو هنايا. دونك cette élimination peut intervenir de deux façons différentes. دونك كاين عندنا جوج ديال لي فاسون كيخدم بهم الميكانيزم ديليميناسيون. لا ديبار دو اكس بوي دو اش. ديبار دو اكس بوي دو اش. شنو قالوا هنايا؟ قال لك كنبداو بلالوجين، او مهم اكس، كنبداو باكس هو اللي كيخرج الاول، عاد من بعد كتجي لا باز كتاخد لينا اش. هذا سميتو الميكانيزم او ها هو mécanisme OA. Le départ, شوفوا الديبار الاخر، ديبار سيمultané دو H I X. دونك لاحظوا، ركزوا على كلمة سيمultané. سيمultané كتعني تزامنا، يعني ديبار يعني كيخرج H، كيخرج يعني في نفس اللحظة. إلا لاحظتوا، إلا تذكرتوا معايا لا رياكسيون اس ان كي اتاكي لو نيوكليوفيل، كي اتاكي كيخرج لالوجين، يعني في نفس الوقت، مرحله واحده. دونك حتى هنايا بالنسبه للميكانيزم ديال الاليميناسيون، او 1 كاين فيها جوج مراحل، و او 2 كاين فيها مرحله واحده. دونك ندوزو هنايا نهضروا على الاليميناسيون مونوموليكولير او 1، لي كاركتيرستيك ديالو. Donc cette élimination procédée en deux étapes كما قلنا. donc نفس الشيء بالنسبه ل O1 و O2، نفس الشيء بالنسبه ل SN1 SN2. donc هذيك فيها جوج ديال ليطاب، حتى هذه فيها جوج ديال ليطاب. donc la première étape شنو كيطرا فيها؟ كطرا فيها la rupture de la liaison CX en conduisant à un carbocation. نفس الشيء بالنسبه ل SN1 حتى هي. دونك شنو كيطرا هنايا؟ كتهرس لا ليزون ديال اللي كاين فيها الكربون لاصق مع لالوجين. شنو كيعطينا؟ كاربوكاتيون. كاربوكاتيون يعني الكربون بلس.
la deuxième étape كيطرا l'élimination de H يعني شنو اللي كيدير لنا l'élimination ديال H كتجي لا باز دونك لا باز كتاخذ واحد ال H من بعد شنو كيطرا et la formation de l'alcène la plus stable. دونك غادي نشرحوا ان شاء الله في الميكانيزم كيفاش كيطرا هادشي. دونك c'est une réaction non stéréospécifique راه بحال SNA E1 حتى هي non stéréospécifique car on obtient un mélange des deux alcènes Z et E. كاين عندنا un mélange ديال Z و E كما لاحظنا في SNA كاين عندنا ميلونج راسيميك يعني 50% S 50% R. حتى هنايا لا رياكسيون E1 نون ستيريوسبيسيفيك ما كيعطيناش واحد يعني واحد سميتو ما كيعطيناش واحد الكومبوزي يعني محدد Z او E كيعطينا ميلونج. دونك لا رياكسيون اي مونوموليكولار d'ordre A. نفس لا فيتاس ديال SNA هي لا فيتاس ديال E1. شوفوا الميكانيزم هنايا الميكانيزم ديالها الا لاحظتوا معايا هنايا. دونك كما كتلاحظوا شنو كيطرا في الاول. شوفوا السهم هنايا هذا الفلاش هذا يعني كيخرج لالوجين هو الاول. دونك كما كتلاحظوا هنايا ناقص لالوجين. دونك هذا الناقص هذا كيعني ان لالوجين دا معاه واحد الكترون. من بعد شوفوا المرحله الثانيه هنايا هذا لا فورماسيون دو كاربوكاتيون. لا فورماسيون دو كاربوكاتيون ها هو الكربون بلس. دونك من بعد المرحله الثانيه شنو كيطرا كتجي لا باز. ها هي لا باز كما كتجي لا باز كتاخذ لينا اش. من بعد كيبقى هاد لا ليزون بحال قلتي كتبقى ليبر. شنو كدير باش يولي ستابل هاد لا ليزون هادي هي لا فليش الثانيه كطيح لهاد الجهه وكتشكل لينا واحد لاسين اللي هو بلو ستابل. دونك كما كتلاحظوا هنايا ناقص بي اش يعني مشات لا باز دات معها اش ومن بعد هذيك لا ليزون هبطات وشكلات لينا هاد لاسين. دونك هذا هو الميكانيزم ديال E1. دونك ندوزو l'élimination bimoléculaire O2. دونك الكارactéristique ديال هذا دونك cette élimination est déclenchée par l'attaque d'une base sur l'hydrogène situé en position anti par rapport à l'ion halogénien. دونك اشنو كيطرا هنايا الا لاحظتوا في E1 كيحيد لالوجين هو الاول. عاد من بعد كتجي لا باز كتاخذ لينا اش. عاد من بعد هذيك لا ليزون كطيح كيتشكل لينا لالسين. بالنسبه ل O2 كتبدا لا باز هي اللي كتاخذ اش. دونك ولكن راه في نفس الوقت الا لاحظتوا هذه مرحله واحده في نفس الوقت كتجي لا باز كتاخذ اش كيخرج لالوزين كيتشكل لالسين في نفس الوقت ماشي بحال O1. دونك إلا لاحظتوا هنايا sur l'halogène situé en position entière par rapport à l'ion halogénien c'est une transélimination. دونك كيكون قلنا في قال لك الهيدروجين اللي هو اونتي بارابور في البوزيسيون اونتي يعني كيكون متعاكس. الا لاحظتوا هنايا ها هو دونك ها هو لالوجين. دونك شوفوا الهيدروجين فين كاين في اونتي ديالو ما كاينش معاه في نفس في لاكوتي في نفس لاكوتي. دونك الا لاحظتوا دونك نكملوا هنايا. دونك لا رياكسيون est d'ordre 2 car la vitesse dépend de la concentration en substrat et en base. دونك هنا الفرق ما بين هنا و اس ان. دونك هنا كيدخل النيكليوفيل هنايا كتدخل لا باز. انتبهوا معايا مزيان اس ان نيكليوفيل E1 في الاليميناسيون كيدخل لينا لا باز. ولا لاحظتوا دائما O2
اولا او 1 فيها واحد التركيز في لا فيتاس، التعبير ديال لا فيتاس كيكون عندنا واحد التركيز. او 2 كيكون عندنا جوج ديال التراكيز. دونك داكشي بسيط. الميكانيزم رياكسيونيل، دونك الا لاحظتوا معايا هنايا لا باز هي اللي كتجي الاولى، كتاخذ اش كتهبط لا ليزون كيخرج لينا لا لوجين. شوفوا المراحل كيفاش. دونك عكس او 1، او 1 كيخرج لا لوجين هو الاول، من بعد كتجي لا باز كتاخذ اش، من بعد لا ليزون كتهبط. دابا في هذا في او 2 كتجي لا باز كتاخذ اش كتهبط لا ليزون كيخرج لا لوجين، ولكن في نفس الوقت. الا لاحظتوا ما كاينش يعني جوج ايطاب او تشكل يعني الفورماسيون ديال الكاربوكاتور في نفس الوقت، مرحله واحده. دونك كما كتلاحظوا هنايا كتخرج كتجي لا باز كدي اش كيخرج يعني كتكون دوبليزون كيخرج لالوجين ديريكتومون. دونك الرياكسيون ستيريو سبيسيفيك ما هضرناش على هذه. دونك لا رياكسيون اي ستيريو سبيسيفيك سيتادير لا ستيريوشيمي دو لالسين زد او 1. دونك هذا كيقدر يعطينا كيقدر يعطينا زد او كيقدر يعطينا او في لا كونفيغوراسيون جيومتريك. دونك على حسب البرودوي دو ديبار. دونك مزيان.